العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ولعنة الله على من لم يقر بولايتهم أو عد نفسه في عدادهم أو قاس غيرهم بهم أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما قال مولانا جعفر بن محمد الصادق عليه الصلاة وعليه السلام في جواب سؤال مفضل، قال له: ولاك يوم مهنتنا بكربلاء وإن كان يوم السقيفة وإهراق النار على باب أمير المؤمنين والحسن والحسين وفزة وأم كلثوم وزينب ورفسال محسن عليه السلام أدهى أعزم وأدهى وأمر، وإنه أسل يوم العذاب، وإنه أسل يوم العذاب. صدق مولانا الإمام الصادق عليه الصلاة وعليه السلام. حمد و ثنا بد خالق منان پروردگار سبحان درگاهی. الحمد لله رب العالمين. دوباره انگن یرن گناهگارون لتوفیق مرحمت بس ارنگ معاصی و گناه کندق جب بفرز بیوی سیدت النساء العالمین مجلس یانو شرفی افسوس حضرت سیدت النساء لتوسل بس انگن ایلی گناهون مغفرت شاید بسبب چوک انشاءالله. حقیر قلیل دی جگه کیوں سے ینتنگ علما و سنن نبسن بزرگوار زیر منبر جخص سخنرانی باید بلایق من، ولكن امر چانا سیدت النساء العالمین سلام الله علیها ایام استشهاد یعنی بیوی سیدت النساء العالمین ذاکرین یعنی من کو شامل چگذره ینتی محضر یعنی لحظات کچی ینتی وقت بولنی. امام صادق جعفر بن محمد عليه أفضل الصلاة والسلام في يقبس مفضل جواب يعني مولد مفضل إمام مهزل يعني كان جالسا بين يديه فسأله عن فضل البكاء في مسائبهم. لربما إمامي كان سوال بس ينتي مسائب ابتلاءات يعني بشمتهم ما يد بفضل بچيوت. فذكر له الإمام عليه الصلاة والسلام ذكر بس فبكى بكاء طويلا مفزلس لم بكيمو عرسك شمتنس دير قبل إمامي كان سوال بدي يا ابن رسول الله إن شاء الله رجعت رقابنا ينتي ظلم بكن دشمنوني كان قصاص بجاق بعزمنا يا ذا ظلم تون ما يود بوقت وجنتي إمامي في أبوز دكنا دي جملاتون كناس زين البخش مجلس قرار تنصر مولاي كلماتون دكنا مولد لا كمهنتنا في كربلاء. كربلاء يعني نجاهل البيت كفوق بمهنتون مصيبة تخص مصيبة مات
مولت اگرچه ده مصیبتون تخص مصیبت چگیم یون جمین وإن كان يوم السقيفة أجرت سقيفة جخبنا وإحراق النار على باب أمير المؤمنين وأمير المؤمنين يا بوجو هنا استغرق متوكس بيوت بجخبو سقيفة بني ساعدة دمس بيوت بجخبو وقتل المحسن بالرافس بني محسن بن علي في بكري زي مبارك بطن مبارك يا نردوخ شون تانس شهيد بايد بجاكبو امام صادق دين صفت بيان اعظم وادهى وامر امام صادق مولد كربلاء يانوك سيد الشهداء ابا عبد الله الحسين يذكر ميجوت انت ذكر برغوس كربلاء يانوك زينب أولياء دي مخدرة وكم مدينة يانوك كري بني هاشم فنون نبابانا ينبو من نان نباهر لسكت ببتا كربلاء دي سوز ناك ميدان يانوك يتيمون سلبان تنمرغوس كربلاء دي صفحي زمين بيكا أبي عبد الله ميجي وتونسية تلذى عطشا شدة عطشك قرية وزاري بمقام من اليصغر مبارك بدل بسر مت بيوت بجوسا وحسين في أبوزكور خيمي طرف للوك برغوز ودي مصيبة قاما غجا هوان مصيبتين جنتين لكن ودي مصيبة بسان لمفزال غجا أهل بيت الجنت مصيبة بچينا بطيو تسقي في جاقبي مكون سے زهراء سنين در چوك بيوت في جاقبي تين صفات بيان بدي صفاتني مختصر بيان بس أنا ينتبه التمام امام صادق اسمولت لا كمهنتنا في كربلاء نجي كربلاء مهنة بلاء وابتلاء مت ولكن وإن كان أجرته وده باوجود يوم السقيفة إحراق النار على باب أمير المؤمنين نيس وقتل المحسن بالرفس نجي سيد الشهداء الله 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 محسن ابن علي في أقبو قتل بچوسم ديانو صفت سوم امام بيان بس امام صادق نتهل زرچين نكم نمبالغة بچين نتقصير جبچين بيان بچين لب مطلب امام صادق اسمولت يوم السقيفة إحراق النار على باب أمير المؤمنين وقتل المحسن بالرفض صفة سم أعظم أدهى وأمر دي لفظ نيجا مختصر نتس فكرة سنبتن إن شاء الله مجلس خاتمة امام صادق اسمولت مقارنة بس كربلاء مصائب السقيفة زهراء سلام الله عليها ينازقويكا شين جنب سكون جسبنا مقارنات بيت أعظم يعني إمامي دي روايات يعني صيغة أفعال تفضيل شكل يعني كلمة سم استعمال يران نغار تخفتش جبا فرز كي سقي في جبو مرجت تخفتش هرگو شيء ایران نگی جوانون لپتا دو پرگو شاین ایران نگی اولادون لزهرای مرزی است چی بس صوبالی آدی دین پو ایران نگا لب چوکس در بیود پاور تخفا چارگو شاین عالم جلیل بزرگوار چیگیز مولد ان الله ذهب كل ما كان لديه لعلي بن ابي طالب عالم چیگیز مولد خداس علی ده حساب رنچنین منه کائنات یا ید بنا مت باوگه ما علی فی اقبواتن زهرای شکلیانو و اخذ من بین الحائط والباب دی دار و ندار علی که علی فی اقبوات شزده بستن زگون ارسیک پی بریانو دی ذات و علی شیطیان خداس لنس جنکتی که کس دار ندار علي من زهراء مرزية
مشرك ومنافق ونستني سازشين من چی بس علی ختم بک فرق هجید نقشه چوس علی ابن ابی طالب دی جگه که ترور بس شهید بد لكن درأس مشركين ومنافقين ونزل الدتخ شك بتنتز علي ابن ابي طالب اكبر شهيد بس بيتشمل نتدوسخ علي ابن ابي طالب ابتلاج يانو تنتدوسخ مصيبة تشك علي كفوق شقد تازن ده يود بو علي يقبو يوتشين كنا جازن ده لسين زهراء مرزي 30 سال شهادة القبنة جانج تيانوك صحابي وأصحاب تجيز مولد يا أبا الحسن لما أنت تلبس السواد قال نقسم تقبل نقبقون تتياقون إن مولد فأنا في أزاء الزهراء ما نقسم تقبل زهراء مصيبتي أيوه دي وجه سيكا دي كلمة سنفو إمام مولت كربلانا نغت مقارنة بنا زرنا لك نغن هرار تخفيوت أعظم عظيمين شتيانين أدها دهية شتيانين أمر مر شتيانين إمام الصادق ديرانا نازلت لمحرمنا سفر ما حسين فرغ فرياد بكنو زهراء يا مرزية مرجت زهراء يا مرزية مرجت الله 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 زينب أولياء سلام الله عليها كربلاء حميد بن مسلم زينب أولياء كان دون على شرطن فرياد بن مولندوغلو بأبي من ظلم أوهين يوم الاثنين خدايا ني بابا نزيزي فداد حسينك كي اثنين جغا الله أكبر اثنين جغا كوي أهل عيال النهب سونسي حسين في يعطيك الظلم سون كربلاء جم إجغا واقع سومين زينب أولياس اثنين تيازي بعزيز مولد إشارة إلى يوم السقيفة إشارة إن أجر كربلاء نهب خيام كتصون سدنا السقيفة وجه سكي شروع بدينا سونسي بلاد فرام بدينا الدنيين دي حتى جرأة بايوتوني إمام صادق مولد أعظم عظيمي شتيانا يونشي عزيمي مطلب بچين ما معنى من العزيمة عزيمة زربنا ده حساب شديد مصيبة وابتلاء كعلاج منا مت علاج منا مت بيوت بعزيم شدة مصيبة فلا عظيمة زرشي وقع في عظيمة أي وقع في مصيبة لا علاج لها نتص مصيبة علاج مت يا ابن رسول الله كربلاء عظيمة يرسقي فنا إهراق الدار لأعظم تيامولس كونك دي مصيبة لا علاج مد أسربو مستمريو أسربو مستمريو الله ميجي إسفهاني في أبوز مولده شيخ أعظم إسفهاني رحمة الله عليه إلا بسمسام عديد مقتدر وليس لكسر الضلع كسر الضلع فرس ليس ينجبر تشيش ديو جبران بچس من دي أثر بو جبران بچس إلا بسمسام عزيز مگر إمام زمان عليه الصلاة والسلام بس دي أثر بو طويل يتبنا أثر بو باقي يتبنا نتي زمان بو سقبيوت سقيفان وافتراق تامي آثار بو دي ابتلاءات أهل بيت مصائب آثار بو وقيامة إمام سكوت بوقت yang كلامك إمام عليه الصلاة والسلام يقول أدهى أعظم يعني لا علاج له ولا يخلص الإنسان أثره باقي شيء أدهى زربانتي مولي أدهى زربانتي مولي الدهية بيبي زينب سلام الله عليها
خطبة مولسانا مجلس يديد يانوك جملة تشيك مولد لئن جرت علي الدواهي لئن جرت علي الدواهي زينب سلام الله عليها دو سخص مصائب وابتلاءات وفخصت الدواهي سوار ديان جميع يعني أمير المؤمنين بموي كديتو مصيبات فخصت زربنا سوار ديان جميع الدهية هي المصائب التي ينكر إذا ذكر نامسا يريد يسخ مصيبتي فوق زربنا ميونس إنكار بس مردغمي هديك يودنا ودي الدهية إمام صادق اسمه إنما جرى علينا في كربلاء دهية وما جرى يوم السقيفة وإهراق البيت وقتل المحسن بالرفس أدهى إن تبتا مرديان مسبراي تبتا الجنتين سومي رسي أعظم أدهى وأمر مر عربيا نزرتين خانتا يعني إنسان لم يتيقجا إنسان لم ينجا خانتا تكليف تجا إمام عليه الصلاة والسلام في أقبض مولد كربلاء مر إنمي جنتا إنمي متيقجا إنمي إنسان لبرداش مش هجا إنمي لكن إهراق الدار ويوم السقيفة وقتل المحسن بالرفس أمار دو بس دو بس إنسان لا برداشت جميع دو بس برداشت جميع بس وجه أعظمية وإمام عليه الصلاة والسلام إز بيان تين كلمة بيان بس تين جهات إمامي في أقفوزنا نيران بيان بيت पहले जहाद पर शिद्दत पर इनके मुसीबत पर देहसाब शदीद योत के असर पर क़ियामत सकपा लुशे निसिरसी मोले देहसाब जिनते योत के सुअर दियांचा में नयंता ما سبق مجلس أنا بيان بس هغير گناهگاری که امام امیر المؤمنین زهرای مرزی وقتی بالینی که دفن بس جوکس پیغمبر لسلام بسنا السلام عليك يا رسول الله مني ومن ابنتك الناظلة إليك فهفها السؤال واستخبرها الحال وستنبئك ابنتك يري بموز يرانا خبرتا جاين كتشي باسد زر بايوت باو أمتس يري ميجي أتبنا نسبت زره دكنا مولد وكم من غليل معتلج في صدرها لم تجد لبسها إلى بسها سبيلا دكنا مظلومية زهراء مرزية فرتخفة جاين امیر المؤمنین زهرای مرزی قبری که جوکسه پیغمبر نگم بود درد و دل بین سوال بسپرات من مولت کم من غلیل یا رسول الله تامتک یاری با ما جوجه اسنینیانوگ بزرگ و چغویل میوت بی حزن و اندوه کتویت شدید که زهرای سنین استغن یتبین و دیون لعلاج مچاد حالت پی که یریشت یا یونسد معتلج زربنت شوی امواجون دیو چی بسر گبنوک یعنی حزن زهرا سنینیانوک ده حساب مغمو یتبین که دی احزانون چیک فخص زهرای سنینی حرارت پو تبتاس کتنیوت لم تجد إلى بسه سبيلا ودي حزن وقت يرانا ناس نيا دوك غامنا پریشانی غامنا یا چی دولا سوس زربنا يرانا نا حلقه چتمت یا چی شتي اديري حزن پودي ظلم پوي يرز مدد نصرت تلچانا کوئی کنا مدد لن منا يران هزات شد حلقه چد ظلم دسني حزن پکمچ لكن امير المؤمنين ازمر لم تجد الى بسه سبيلا می زهرا یریشیت یده حالت چی کشکتنیود سنگی حزنون دیتو کاروتا زکور سوان زرب مگن نیومدی و دلیل امور دلیل پدیویم که زهرای احزانون زرب چی مگن
چه منگن وجه بودیا ای ستنبئك ابنتك بتغافر امتك یری امت بس چی بس داره زهرا افیق پشت اخفتان جایی پتتان جایی یرا خبرتان جایی نبأتان جایی دي أمت بك قرآن آية يود مولد وإن مات أو قتل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم پیغمبر قال يا شهيد سون جنازة دفن مسون درنگ نيايوت انقلبتم على أعقابكم جاهلية كفر محزك جلدي لو چی بس زهرا سو ازرو اطرافون قاما پیغمبر ایردگر اللہ پروانہ کھور کھنون گاما انقلبتم على اعقابكم لغسسون كنت اصلي چهرہ التانس امير المؤمنين عليه الصلاة والسلام ازملت كنا نتمشى مع رسول الله في أزقة المدينة نانا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم مدينة قليوني أنا يوم يرتد فرجع رسول الله ونظر إلى ورائه وأمامه پیغمبر شخص رجع تكتدلو دل تكتدلو فوضع فمه على أذني وهمس في أذني وقال پیغمبر مبارك دهان مبارك پنجشنان نمور لكونس زهراء مرزيك فوق بيوت بمصيبة غما بيان بدمولت فوقعت بوجهي على الأرض ردون رسنها علي سيكا فوق يا رسول الله يا لما بدأت من أمير المؤمنين للزهراء مصيبة متشق بدر بيوت فوق پیغمبر لرتق بيوت بن زهراء مظلومية خبر تهمنا علي برداشت شچمين دیکن ارگبل تید دون لرتید علی سيكا فوق بي پیغمبر لرتق بيوت بين الله أكبر دي مظلومية فوق الله أكبر دي مظلومية فوق غنا شروسون بس إمامي يقول مولد لا كمهنتنا في كربلاء وإن كان يوم السقيفة وإهراق النار على باب أمير المؤمنين والحسن والحسين وزينب وأم كلثوم وفضة أعظم وأدهى وأمار وإنه أسل يوم القضاء يعني مطلب جاوين كأصل أهل البيت ابتلاءاتني سببو پٹکپو شروع نا آغاز پو سقیفی جاغین می اگر سقیفیانو گنگ مادم سے پیغمبر مبارکی تشیع پو فنس اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الله أكبر دي دنياتي انقلاب بنمي بدل شچاو صامتك سمودو پیغمبری وضوعی چو سيقا ملب جكني أنصار وأصحاب قرص پیغمبری مبارك ريال سيقا ملب جكني أصحاب أنصار قوس انقلبتم على آقابكم پیغمبر قال درقبنا ده مقام چی کلب که زهرای مرزیار رستاقوی کچارگو زهرای مرزیار ایتو فینگ مچارگو انقلبتم على اعقابكم صامت جلدی انتان لغسیوز صامت جلدی انتان پیغمبری محبتك نتغرین سو امیر المؤمنین تکو تنها شخص سون خلافتنا يوم السقيفة وديو آغاز اگر سقیفی جگہ امام صادق اشارہ دیا ہوئی اگر سقیفی جگہ کم از دی جرأت پا ما بس بین و زهرا سلام الله علیها استغوا متو پشینگ دم سے مکونس بین کربلا اصلا واقعا چچمین وقتی دی جگہ کم از جرأت توب که باگن چین توک کم از بس نتانgen چاین زره ده جرأت په یوم منها کربلا دی مسائبون گاما پیشوز امیر المؤمنین مبارک گردنی آنو رسیتاست حسن مجتبی پیغمبری پاره تنی مبارک جنازه پو
كوري ميجي أوتون كوري فنون ميجي دون لا كوري سترينمون ميجي دون لا تير باران بس وديون جان ما سقيفي كان شو صم ومرحوم إصفهاني رحمة الله عليه جاكوز ديو الشعر يعني كتزي بابا يعني بيت مرحوم إصفهاني غربي رحمة الله عليه في أبوز كوي أشعار من بهترين أن يظلم النار على باب دارها وآية المنار على أعتابها زي الشعر المشهور دي شيخي في أبوز مولد دي طرف لإشارة وشيك صامتك إسلام يعني تشيع يعني أولي المسائب كان آخرين سقي مسائب قام الشروب سقيفي مولد فما رماه إذ رماه حرملاه كربلاه اليصغر مباركي قالوا يا أدهر لنشانة بس الداو حرملاه استنسمين وإنما رماه من مهد له بلكي ودي داو دي أفراد استنسد ككربلاء يفرسكم إسنا لتياري بس يدبنا سهم أتى من جانب السقيفة أصلي هنوكا قرهر مليه لغا يدبي دولة تنقنا يوسين تقدر السقيفة أنا دي داو يوسين وقوسه على يد الخليفة وددي كمان بو خليفة ملعون عليه اللعنة والعذاب غاصبه أول ثاني عمر وأبو بكر لا يدبي وقوسه على يد الخليفة وما أصاب سحمه نحر السبي حقيقة يعني قرتنا كربلاء يعني دس شعبة داو الياس غري مبارك قالوا يا تهلتا فوق سمين بل كبد الدين ومهجة النبي بلكي داو دين تشين منا بيغمبر سنين كلا فوق سمين اللهم يصفحني رحمة الله عليه عظيم مصائب قاما يوم السقيفي كان شروسهم ودي تاريخ غنيرنا حقيقة يعني قصص مظلومية تشيكا قصص مشكلات برداش بس أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام في أقبض كل دار دار سيدة النساء فاطمة زهراء سلام الله عليها قربان بس دي الشجرية طيبة غنيرنا خون مقدسك كنتي سيراب بس شخصيتان ديون أنا راه فشار قشين كي قتسوغا ثابت مستقر لسين تقدر بيطاو قتسوغا ثابت مستقر حضرت زهراء كل ستروك بوتانس أتزربت أنا كشيء زرد أمير المؤمنين السكوت بس شوف تشاتشيادوس لم يسكت أمير المؤمنين والله أمير المؤمنين السكوت ما بس أمير المؤمنين اسقاب زي الشمشير بكورة مبارك قدم تشيك كامران وقدم تشيك باهر لجخفنا مع زنيك أنا آواز يقول له أشهد أن محمد رسول الله زرسكت بو علي في أكبرنيك أنا سربنا زهراء مرزية عليلية بيمار در بستر لخطاب بس مولد يا فاطمة لو خرجت من الدار لم تسمعي هذا الصوت من المآذن اگر نعلیز نن نباهر لگنبتن نه هسکن فلا دیسکت پیران سرچه منه چیک جاچه منه فاطمه شیخ پوسکوری روح جان قربان بس مولد لا يا أبا الحسن يرام مسكوتان يرس پیغمبر امریکا وصیتك عمل بس صبر باشا كنتن قربان بس حاجاتون تمناتون مشكلاتون التماس دعاء كانون حاجاتون بيماريات كانون حاجاتون قام ذهني أنا شخص مختصر توسل ساحة المقدسة سيدة النساء العالمين فاطمة زهراء سلام الله عليها بيبي سلام الله عليها فاطمة زهراء حجل خدائي حجة أهل البيت خدائي حجة أهل البيت أمنا فاطمة حجة الله علينا إمام الصادق عليه الصلاة والسلام حاجات تمناكم
عالمی آیتی پریشانی و مشکلات بالخصوص قلب نازنین امام زمان شخون جد ترگوشی که سامت ابتلاعات و مصائب دنیاتی که تون سامت شیعیان امیر المؤمنین که ظلم شد دقسم یرامنتون وقتی دقسم یرفتت الله اکبر الله اکبر الله اکبر دی آل امیی حدث کی نول الدول دقسم ملک شام یانو حلب یانو وقتی بالناصبين لا يكون جاگت و بنا امیر المؤمنین شیعه انفشوتت شوره با هلا ارنان کامامت پریشان چار گوشه تو امسك ودي مصائب از امام زمان قلب نازنین لتکلیف و اذیت و آزار چه صابت دنیا و کائنات یعنی امام وجود نازنین حاضر دنیاتی کنه متفنا ظاهر متفنا غتی بریانو متفنا ودي مصائب و ابتلاء و صابت قلب نازنین امام زمان تکلیف می‌آید ودي دنیا دور چه فرز ان شاء الله نیت بس مختصر توسل به ساحت مقدس سیدة النساء العالمین. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على المكسور بالعحا والمسقطة جنينها والمظلوم بعلها. إمام الزمان أمير المؤمنين استضيق دكسين السلام بيت مبارك الزل أطهر شهيد صوم زهراء مبارك چهرہ سیاہ صوم زهراء مبارك محسن شهيد صوم زهراء. الله اکبر. صام سے مظلومین دی خاتون پو یران لنا ذهن تصور بوس گلم چانوک لنگ زیزیک بیمار چنا شاید بزرگ چمین کنونی اولادونیز بحر لسوس اردیر دوله کنتیلا سون بس لغس یغنوک لكن سنس اولاد زیزی بستری کنه گل جبه. امام حسین عمر مبارک بو 7 سال امام حسن 8 سال بیبی زینب بیقبل غم کلثوم بیقبل سوم زیزی بستری ریدگیرید پروانه قربت ولد الله اکبر. خودی مصیبت میگی ادون بسم جنت مصیبت با زهرا کنم این میل که کنیم میگی ادون لده حالت با میگی ادون لطوم لزهرا لبرداشتم وقتی زهرا ایفلوه زمان شهید سوسه دعودانو برد دکسه هزلن ممگل غدا امام حسن بیابور شل یا یوسف داودا یولا دوله میگی الله گیتمت آسایشت گیتمت عیاب چیگیانوک زهرای مرزیت سنت امام حسن لحسین اهل البيت میگی اتونیز نظر بالا بستری گایت کنه بیبی لمس دوک غسل بسه گنچان کروسه کوری میگی اتون لتنظیف بسه گرشتن مرتب بسه تنبلا امام حسن حسین زیزیر لیونه زیزیر دونال دربه
إمام حسن حسين يردون على زرب السمولد يا حسين أنا أريد صحتكم بهتر سوس والحمد لله يا أنا مسكوتان بيغبري قبرك سوس شكراني ثغرك إمام حسن حسين بيغمر مسجد درف الاسكوت امير المؤمنين عيامين بالمسجد لما مسجد الاسكوت لم يعلو اسماء خادمة لزهرات الحاسوب زهراء في القزامة استغد يا اسماء نابليني غطان وغطي بها قرن على شادرتكم أجاب زهراء جادرتي بجيني يا حبيبي ولد أسماء نابليني غطاء أغطي به واخرج من الغرفة يران كامرا على بيسسكوت الله أسماء في أبوز نظر بيت نظر بارنا بيبي في أبوز كوني بستريكا كوني مبارك جسد مقبل طرف لبالله الله أكبر ولد أسماء يرى بهر لسوم أيام تجير قبل غلا مصدوم اگر نزیری جواب تنلف بها اگر نزهرای جواب مصرنا یا نزابیر المؤمنین یوزر بطور نزهرای قبلو سوسي اسماء خادمة میگیانوک چی مسکرین خلقوم یانو بوز قنص یومد نغشول یانو چی مرین زهراز یا الله عيام ترقل كبريان يومت يا فاطمة يا بنت رسول الله جواب ما يوز كل سكون كل سكون يا بنت رسول الله جواب ما يوز الله أكبر تقفصهم زهراء مبزروه غرفي نبي سيومت غرفي باهر للهبنا إمام حسن حسين لو جوان ميجي أدقس كلا تقلو إمام حسن إذول الله اسمع أخبرنا عن أمنا الزهراء فجزيزي زهراء يجي خبر أسمائي في أقوز مولد هي نائمة تغسيون إمام حسين المولد ما ينيم أمنا في هذا الساعة نجد ذيك بيدته وغجيك قد بلا بتغبت فأسماء يوم أجد ذيك الدم وقت قميز وجبان اسكسكتن إمام حسن زيدي بلا يسالك ساجك سيد حسين شهيد كربلاء زيدي قدم مبارك إنسان جيد الله أكبر الله أكبر الله أكبر إمام حسن المجتباس مولد رواياتنا عنك تقبل خدها كلاه آرام نجنبو آرام نجنبو زهراي مبارك چهره کا بوسر تقت انتق نامار تقبيو آرام نجنبو بوسر چیا تقت حسن مجتبا تو من يتبين زيدي زهراي انتقي قلبت يمسكتمت جواب ما يوم سيدي كابوس فرياد بدي جواب ما تنس جواب ما مولد أنا حسن شبيوت كاكاين يوم اللو وسيدي في أقوى برغم لازم اللو رغم لازم سنة ولا اللو إنا لله عزم الله
حضورك حضورنا في مصائب أمنا الزهراء. بس يا جملة التماس دعاء جملة. الله أكبر. اسمعي في أبو المولد لبيجوتون مسجد يا علي في أبو خبر كنتي. الله أليف يقبض أليف يقبض مغربي في يقبض بسر تشهد ساري ساجوك سيوتي إمام حسن بن حسين مسجد يعلم داخل سكات أمير المؤمنين لسكت حسن بن حسين يقبض فرياد نرسل مسجد شما تعمل. لكن وقتی که فریادی چی ما ترمنا اسکت با ترمنا امیر المؤمنین لاسدلو لاس نظر بالا امام حسن لحسین کس پیغمبری منبر بلند دست نقا بندقلا. امیر المؤمنین الملک میگی اوتون ابو جایی توی حسین لكن نزلت نگنهگار زرت شاید پیغمبری منبر پتومنا پیغمبر از بس بی عزت نه احترام و نزیزی بس بی امیر المؤمنین مولد نما بکاؤکما انتم چیمتم سعید امام حسن از مولد ابدا ماتت أمنا فاطمة. يا بابا نجسي زارارك دي جملة ومن الجنتيوت جملة ومن الجنتيوت دنيا لسمر والزر ما يتبي أليمو عندما سمع أليف يقوى شربنا فوقع على وجهه علنا. أليف يقوى ضمن رسسيك فوقنا بهوش سولو وقت أمير المؤمنين يا يومنا أمير المؤمنين ولد يا زهراء نالي زيارير قبل دنيات يا نوشي وزهراء يلم علي محرم أسرار البيت لامت الظلم كنا لامت نغدرفتنا شاید نمایی موسی یریر دوم و تامنا ناسا جاد غزی ما یا زهرا.